بالإمارات، الأردن، مصر، هدوك المطبعين اللي باعوا القضية الفلسطينية واللي أقاموا علاقات مع إسرائيل واللي خانوا واللي كذا واللي كذا، شفناهم غير هما راهم يبعثوا في مساعدات في رمضان الكريم. الحمد لله، ها هو وانقذوا قال. الغزاويين من الحمد المجاعة لله. تاع غزة. راكم شفتوهم كامل كيفاش. الحمد لله اخويا. لقمة عادوا ياكلوا في النباتات، في الأعشاب، أي حاجة. راه عم التبون قال قضية فلسطين خليوها عليا. وها ياكلوها. مجاعة مجاعة صراحة. الأولى أنه جات مساعدات تاع البلدان هذه بعدا. بصح أنا قلت هادو مطبعي، وأنا كنت دائما نقول أنه العبرة ماهيش في أنك تقول أنا ما نطبعش وأنا لا أهرول نحو التطبيع كما قال واحد خونا. أنا نشوف في نوع من الهرولة للتطبيع. الجزائر مع فلسطين ظالمة أو مظلومة، فهمت؟ احنا أولا ما نشاركش فيها، هما نبارك فيها. احنا مطبعين. خويا ما تهرولش، ماشي مشكل، انجاز عظيم. بصح انت واش قدمت؟ ها من غير 100 طن من الشعارات تاع ظالمه او مظلومة وغيرها. انت ارسلت مساعدات، ما تقدرش تدخل مساعدات اصلا الا بموافقة السلطات الاسرائيليه. وشكون يقدر ياخذ موافقة السلطات الاسرائيليه؟ هم الناس اللي عندهم اتصال مع الناس هادو، يحاولوا يتواصلوا معاهم، يضغطوا عليهم، يديروا مقايضات. المهم الغزاويين هادوك ما يموتوش بالشر، المهم ياكلوا هادوك الوليدات مساكن اللي يضلوا يجاراو كش ما ياخذوا حفنة من رز ولا حفنة من معكرونه. هيا روح التبون، قلنا انت واش قدمت؟ الحالة راهي تفضحت، تفضل. صافي صافي صافي، ما تضغطش عليك ترى صاحبي، غتمرضوها في صحته مسكين، غتمرضوها في صحته، وانتخابات جاية في الطريق. صافي.